هاي شباب، شلونكم؟ معقولة صار اسبوعين ما منزل؟ اكيد هسه نسيتوني. هسه يطلع واحد من المتابعين يقول من انت؟ المهم راح نرجع للتنزيل ان شاء الله. جدول القناة الجديد راح يكون تقريبا بين يوم ويوم فيديو، او حسب وقت فراغي، شوكت ما فارغ انزل لكم. يلا ومن غير مقدمات نبلش. ابدا من غير مقدمات 30 ثانية، لعد لو مقدماتك شلون؟ احنا شمرا بالصدر بينا ويا سبع القنطرة، واحنا ارض الطق نشقها لو تصير الزنجرة. والله تعجز الكلمات عن وصف هذا المقطع. يمكن اكو بال100 memes ببالي هسه، امك وهي رايحة تعلم خالاتك شلون يلفن دولمه. تجميله احنا شمرا بالصدر بينا ويا سبع ضيعت شغله وما قلت لك، واذا قمت ولقيتها. احنا ارض الطق نشقها لو تصير الزنجرة. تم السماح للنساء بقيادة السيارة في السعودية عام 2018. النساء بالسعودية قبل 2018. وفنا الرعب تشهد علينا المقبرة، احنا احنا شمرا بالصدر بينا ويا سبع القنطرة، واحنا ارض الطق نشقها لو تصير الزنجرة، احنا شمرا من الصدر بينا ويا سبع. انت قدام باب حبيبتك ورا ما سمعت بيها تحب ركوب الخيل، صاحبك الصدر لما تصعد حصان وتشغل له هذه الاغنية، واحد مصري يعلمك ركوب الخيل على اليوتيوب. يا اخي هذا الترند مليان تحشيشات، بس عندي سؤال واحد، هذا ليش جاي تشقلب على الحصان؟ ادري القاعد بش بقصره وياك. والله تشوف العجايب بالتيك توك، بس صراحة اوجه لكم كلمة صريحة، استمروا حتى نشبع ضحك براسكم. احنا شمرا بالصدر. هوب هوب يا معود، ترى انت صاعد على حصان مو جهاز مشي. الناس قبل اختراع الاحذية شلون كانت تمشي؟ حصانين قاعدين وساكتين بامان الله، واحد عراقي. اذا قلدت صوت الحمار بعطيك هديه. اذا قلدت صوت الحمار لك هديه. لا، اذا قلدت، يعني اذا قلدت صوت الحمار. اي اذا قلدت صوت الحمار لك هديه. اذا قلدت الحمار. اي اذا قلدت الحمار. خطير الولد بعده ما مستوعب، اكو اشاعات تقول لي هسه الولد جاي يسأله. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. ولك شنو الضحكة؟ لا لا، مستحيل اكو ناس يجي تضحك، اذا عندك صاحب يجي يضحك دير بالك تفرط بيه. سنين ومرت زي شباب دير بالكم تقولوا له هذا فلتر، خلوه خطيه مكيف، يمكن اذا تقول له هذا فلتر يطلع مسدس ويفرغ عليك.